السلام عليكم. وكيف تربى. عليكم السلام خويا جلال، كي راك؟ السي سعيد، الله يحفظك، تحياتي للاخوان كاملين في تحياتي. الاخوان كاملين. شكرا. انا والله سعيد نقول غير كلمه ونخلي خويا فيس العزيز. انا والله ملي راني في هاد التيك توك هادي عامين دخلت، مازال ما شفت جزائري طلع في guest ودار شي تدخل عقلاني، شي هضره موزونه، شي تحليل منطقي. اللي يطلع يطلع يخرط، ما كانش واحد يدير لك شي طرح زعما هذا اللي غادي يقنعك به ويمشي معك في التحليل كما يديروا المغاربه، ويعطيك مثلا وشنو هما الدوافع والاسباب والنتائج. اللي يطلع يا اما يقول لك القوة الضاربه، يا اما يقول لك حقرونا، يا اما المروك، يا اما الجزائر مستهدفه. ما كانش شي لغه زعما هكا اللي يقدر يقنعك بها ولا يعطيك شي مستوى زعما هكا اكاديمي ولا شي تحليل. والله اخويا سعيد لا نهضر معاك زعما جديا، ما كانش. الاغلبية 99.9، الاغلبية يطلعوا غير يخرطوا في الهضره. ومين كيجيبوا هاد الهضرة ديالهم؟ يا يسمعوها في الصحافة ديالهم هاد ديال الزيكو، يا اما يتفرجوا التلفازه ديالهم، كيجيو يعاودوا لها هنا. تفضل اخو سعيد. وانت زعما راه وجدي، كتعرفهم مزيان، كتعرفهم احسن مني. خويا بكري كي كانت فرنسا بكري كانوا.